غرفتك مش حيلا مكان انتي قاعدة فيه، هي بتمثلك. هلا يا حلوين، كيفكم؟ رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم راح احكي لكم كيف ترتبوا غرفتكم بطريقة بتمثلكم. يعني لما ادخل لغرفتي انا الاقيها يعني نفس شخصيتي. المهم قبل ما نبدا بالفيديو like والاشتراك، ويلا خلونا نبدا. اول شي اعرفي شو ال vibe تبعك، يعني بدك اياه cute، بدك اياه جريء، واعرفي الناس يعني المشاهير اللي انت بتحبيهم. مثلا انا جونكوك، تمام؟ فانا بروح بجيب بوسترات ل يعني إله، تمام؟ وبعلقها بغرفتي، وفيني احط photocard او اني ازين الغرفة يعني باشياء كلها بتخص جونكوك، احط استيكرات الى اخره. فانت اعرفي ايش شو ال type اللي انت بتحبيه او اللي انت بتفضليه، okay؟ ثاني شيء ابدأي بركن واحد، مش شرط الغرفة كلها بنفس الوقت تكون متجهزة، لا بالعكس. مثلا بلشي بالكومودينة جنب السرير، بلشي بالطاولة حقت الميك اب او حقت اي شيء، بلشي ب يعني بلشي بخزانتك مثلا، تقدر تزينيها من برا، تمام؟ ف يعني مش شرط كل اشي يكون جاهز بنفس الوقت، يعني بآن واحد. ثالثا مثل ما حكيت بأول المقطع، زيني الحيط، حطي بوسترات مثل ما قلت انه انا راح اجيب بوسترات لجونكوك، بوسترات ل اي مغني انت بتحبيه، اي مشهورة انت بتحبيها، مثلا ممكن كايلي جينر، بعرفش مين كمان. المهم ايه، فانت زيني الجدران بالاشياء اللي بتحبيها. ممكن تحطي كمان عبارات تحفيزية من بنترست. انتو صراحة صديقكم الصدوق لازم يكون بنترست، حرفيا كل اشي فيه. okay تقريبا اخر ثلاث اشياء بس. المهم في شغلتين هما مش شرط، بس يعني اذا انت بدك تسويهم، تمام؟ اول شيء دخلي هوايتك بغرفتك، يعني اذا بدك ترسمي ارسمي وعلقيهم. بتحبي صراحة بعرفش يعني، بس انه الموهبة اللي انت عندك اياها فيك تسويها وتعلقيها على الحيط او تحطيها باي مكان. ثاني شيء الاضاءة. الاضاءة مش شرط، بس بنفس الوقت انه يعني اذا حابة تزيد الغرفة احلى فيك تجيبي اضواء من شيئين مثلا، هدول بيتعلقوا بالسقف بيكونوا مثل غيوم ومدري شو، ايوه بس مش شرط، عادي. so هيك يكون خلص مقطعنا اليوم. طبعا راح اقولكم اشي، انه مش شرط تدفعوا فلوس عشان يعني تزينوا غرفتكم، بالعكس انتو فيكم تسووها بنفسكم، فيكم ترسموا اشياء وتعلقوها، فيكم تزينوا لحالكم يعني، تمام؟ واستيكرات وبوسترات. already البوسترات انا صراحة بعرفش اذا بتنطبع بالمكتبة ام لا، ما بعرف، okay؟ بس اتوقع ايه، بتوقع الطباعة ما بتكون كتير غالية يعني، ففيكم تطبعوا انتو. يعني بالمختصر ما رح تدفعوا كتير عشان تزينوا غرفتكم، عشان انتو تحسوا غرفتكم صارت بيتكم الثاني. بيتكم الثاني كيف هيك؟ المهم هيك يكون خلص مقطعنا اليوم، لا تنسوا ال like والاشتراك، وبس بشوفكم فيديو جديد. bye.